السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. قبل ما نبدأ فيديو النهاردة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد احنا بنقدمه. يا رب كده مع بعض نوصل للألف مشترك ونفعل القناة مع بعض. انا اول حاجة معانا النهاردة معلقة العسل. دي من احلى الحاجات اللي انت ممكن تجيبيها، لان العسل مش بينفع بمعلقة استيل، بيفقد كل الخواص بتاعته، كل الفايدة اللي فيه. فتجيبي معلقة بلاستيك اكليريك زي دي، او تجيبي معلقة خشب، والخشب كمان اصح من دي. تاني معايا حاجة الباكت ده غالق اكياس. هو عبارة عن مشبك كده، بتفتحيه وبتقفلي الكيس من المكان اللي انتي فتحتيه منه. وليكن مثلا احنا فتحنا المكان ده، بتقفليه كده وتقفلي المشبك. بصي متين جدا، موجود اتنين صغيرين واتنين وسط واتنين كبار. باكت حلو قوي قوي قوي، وعملي يعني، مش تفاهات ولا حاجة، صدقوني. الوانه كمان حلوة وسعره كمان حلو. كمان معايا القشرة دي قشرة فيها مستويات. بتقشر وبتبشر وبتعمل شرايح. لو عايز مثلا تقطعي بطاطس كده او تبشري جزر، بتعمل الحاجات دي. كمان جبت الباكت الشاليمو ده. من احلى الحاجات اللي انت ممكن تجيبيها، مش تفاهات يا جماعة والله ولا حاجة، بس حلو انك تفرحي نفسك او اولادك بحاجة زي كده. الباكت فيه 4 عليه الاشكال الفلامينجو دي. حلو قوي، طلع موضة. بس انصح اي حد يجيبها، متحطهاش للضيوف، عشان في جو الكورونا وكده ما ينفعش يعني لو عندك ضيف تجيبي له باكيت شاليمو عادي، ويشرب الشاليمو، يشرب في الشاليمو وترميه على طول. انما ده مثلا خليه لاولادك. كمان خصصي لكل حد في البيت لون، وبتغسليها وبتنقعيها في ديتول او في حاجه، وبترجعها تاني، مش بيجرالها اي حاجه. جبت كمان الايس لولي دول عشان الايس كريم، الجيلاتي، الجو ده حلوين قوي. هما 6، كل 2 لون، عمليين جدا، واحسن ما تشتري الحاجات دي من بره واحنا مش عارفين هي مضمونة ولا لا. بتفضي العصير هنا، وبتقفلي عليها كده، وبتدخليها الفريزر، وبتطلعيها بتشبك كده فيها، بتبقى شبه الايس كريم اللي بيتشرى من بره. تقريبا كانت ب25 او ب20. حلو قوي. جبت كمان فرع الشجرة ده صبانة، كانت ب10 جنيه، بس كان شكلها حلو ولونها حلو، عجبني. وفي نوع صبانة تانية كمان هموت عليها، فقلت لما اجيبها المرة الجاية اوريها لكم. حلو الحاجات دي، وتخلي مطبخي كده شكله مختلف. ده مانع فوران اللبن. حلو انك تجيبيه مثلا لو انت هتبقي مشغولة في حاجة وانت تعملي لبن تحطيه. ده بقى ايه؟ ده قلم تزيين. بتزيني التورت او تكتبي عليها. احنا بنشوف مثلا ناس بتكتب بالشوكليت كده، فنقول ازاي بيكتبوا؟ ازاي يكتبوا بقى بالقلم ده؟ بتفتحيه كده، وبتحطي مثلا لو انت عايزة تكتبي اللونين مع بعض، بتحطي مثلا دارك شوكليت هنا ووايت شوكليت هنا تقفلي الباكت كده، وتركبي القمع وتقفليه وتكتبي بيه. بجد حلو قوي قوي قوي. كانش غالي، بس من اكتر الحاجات العملية. انا جايبة قمع تزيين، وقلت لسه هجيب اللي هو الكن ده، القلم التزيين. حلو قوي. جبت كمان ده قمع. لو عايزة تفضي عصير، تفضي اي حاجة في ازايز، في عبوات صغيرة، القمع ده هيبقى حلو معاكي. كمان لونه مختلف، في الوان كتير، انتي وحظك بقى، انتوا عارفين الاونلاين. هو عبارة عن شكل وردة كده. شكله حلو قوي وعملي. بعدين قلب الوردة ده هو ده اللي بيخليه محكم الغلط، يعني محكم الغلط مهما يعني الأطفال لعبوا فيه أو كده، لا هو مقفول بجد، محكم الغلق محكم الغلق يعني. جبت كمان الاسباتيولا دي، لونها كمان عجبني. انا لما بجيب حاجات سيليكون بجيبها صب يا جماعة، ما تجيبهاش المنفصلة دي. ودي معلقة، بجد حلوين قوي ومش بيسيحوا في الحرارة ولا حاجة.
جبت كمان اللوز كده، ده ستانلس. انا جايبه واحد سيليكون وقلت هجيب واحد ستانلس للحاجات البلاستيك وكده، انما ده ما ينفعش في الحلال خالص نهائي، ما ينفعش معاكي في الحلال. نصيحة يعني عشان ما يجرحلكيش. هو الويسك ده معاه فتحة بس شكله حلو قوي وعملي. جبت كمان الكويستر ده، يونيكورن كده وعسول خالص. انا جايبه نفس الشكل ده بس على اكبر. قلت ده حلو مثلا لو لبولات شوربة، لمجات، لكوبايات على السفرة، بيبقى شكله حلو قوي. والباكت بيبقى 2، والكبير برضو الباكت فيه 2. اخترت الالوان دي عشان ده الوان الريسبشن عندي، فلقيته حلو قوي كده، شكله كيوت جدا. مش تفاهات يا جماعة والله، بس الحاجات دي انا بحبها قوي. بحب الكوسترات عامة. اي الحاجات المفرش اللي بتحط على الترابيزة دي انا بحبها، اي حاجة من الحاجات دي انا بحبها صراحة. جبت كمان بولات للايس كريم. الباكت فيه 2، بيجوا كده في شبكة. الباكت ب15، فجبت 2 باكت. الالوان كمان حلوة قوي، ينفع بقى الجيلي، ينفع الايس كريم. لو هتقطعي فروت سالاد وتحطي للولاد هيبقى حلو قوي كمان، وشكله هيغنيهم ان هم ياكلوا كده. المجوهرات دي او الجواهر دي بيجوا في باكت شبيكة كده، بس انا فضيته عشان اوريهولكم. هو شكله مطفي كده، بس لما بيتحط في الفريزر وبيجمد بيبقى فيه لمعة شبه الجواهر بالظبط. ده حلو قوي انك تحطيه في البيبسي، مش بيغير طعمها ومش بيسيح. التلج بيسيح فبيغير طعم البيبسي ويخليه طعمه مية. ده تلج مش بيسيح، هو جواه مية كده، لما بيتجمد مش بيسيح، وشكله حلو قوي في الكوبايات وعملي جدا. لو انتي مثلا خارجة ومحتاجة تلج مثلا عشان لا قدر الله لو عندك سكر، ربنا يعافينا جميعا يا رب، وعايزة مثلا تحطي القلم الأنسولين في حاجة تلج، ده حلو قوي عشان ما يبللكيش الشنطة بتاعتك أو حاجة. بجد اللي اخترع الموضوع ده كوتش بجد. الباكت ما كانش غالي ولا حاجة، بس حاجة يعني عملية. ده بقى ايه؟ ده صابون، صابون ورد، حلو قوي بس بصي هو مش صابون انك انتي ترغيه، هو صابون ديكور. بتحطيه كده في ريسبشن، في تويلت، في اي حاجة، وبتسيبيه ترشيه برفن بقى، ترشيه اي حاجة، تحطي مثلا حواليه مكعبات مسك، تحطي حواليه معطر، اي حاجة، وتسيبيه كده. مش اللي هو ترغيه وتضيعيه وخلاص. لان تقريبا دي كانت ب20 جنيه او ب25، مش فاكرة صراحة، جايباها بقالي فترة كبيرة، داخلة في وقت كبير. ده بقى شمع، ده شمع اللي بيطفو على المية. طلع لكم واحدة تشوفوها، الباكت ب15، بس ده شمع بيطفو على المية وليه روايح، يعني كل باكت ليه ريحة. الباكت الأحمر ليه ريحة، البينك ليه ريحة كده. مش هيبان بقى إلا لما يشتغل. ده الشمع اللي بيكتبوا بيه الأسامي والحروف والقلوب والجو ده، أو بيتحط في البانيو، بيطفو على المية، جو رومانسي يعني وكده، بس أنا جايباه عشان أعمل بيه حروف. ده منخل، ده الحجم الصغير، انا مرضيش اجيب الحجم الكبير، قلت على قد ايدي كده حلو. بجد تحفة، تحفة تحفة تحفة، ومش بيبهدلك الدنيا. تدخلي بقى فيه اي حاجة انت عايزاه وتغسليه وتعنيه تمام. خامته كمان حلوة قوي. معني ايه تاني بقى؟ دي شيالة ستانلس، هي كانت غالية شوية عشان الماتيريال بتاعتها عالية. تقدري بقى تصفي اي حاجة من الزيت، بانيه، بطاطس، الجو ده، بتاخد كمية كبيرة معاكي، وحلو قوي، ولازم تبقى عندك في مطبخك، يعني ما تستغنيش عنها صراحة. الكوبايات دي حلوة قوي وعسولة. عارفة ان انتوا كلكم تقعدوا تقولوا لي انت بتصرفي فلوس في الفاضي وكده، بس الكوباية دي انا لما شفتها حبيتها. حلوة للعصاير وكده، الشاليمو بتاعها كبير يعني، لو تعملي ميلك تشيك او حاجة هتلاقيها حلوة. الفيونكة كمان دي بتتشال، تقدري تحطي شكل يونيكورن بقى، فلامينجو، اي حاجة. جبت 2، حسيتهم كيوت كده وحلوين، تقريبا الواحدة ب10 جنيه او ب11. المج ده قصته قصة بقى. المج ده حكاية يعني. هو ازاز،
معاه ده غطا للمج. يمشي بقى غطا انك مثلا تحط اي مشروب هنا، تمام، سخن بقى او بارد، وتغطيه وتعمليه كأن ده طبق. مثلا تحط بقى هنا كيك، تحطي اي حاجة، او مثلا تستخدميه ككويستر، تمام. لو انت خايفة ان لو مثلا حاطة فيه حاجة سخنة او كده تستخدميه ككويستر كده، فبيمشي معاكي حاجات كتير، فتحفة. انا جبت واحد بس، قلت ايه هجربه، لو طلع كويس وعملي هجيب واحد تاني. عجبني جدا صراحة. طيب بندلع المطبخ وبندلع نفسينا، مش هندلع التويليت بقى. بصي تحفة تحفة تحفة. انا اصلا بحب اللون ده، تحسيه بناتي كده. انا جمعت جزء منها واجمع لكم الباقي عشان تشوفوها على الطبيعة. دي فرشة تويليت، سوري يعني، بس حلوة قوي وتحببك في البيت، فاهمة. فانا ما شفتها الصراحة عجبتني جدا. عملية وشكلها حلو، صغنطوطة كده في نفسها. هي جواها مية كمان وقواقع وكده، بس الصورة مش مبينة. حلو قوي. هي بتجيلك متفككة، دول متفككين، بس انا مجمعهم عشان ايه، اوريكم عشان وقت الفيديو وكده. و انت طبعا بتركبيها وبتحطيها في التويليت بقى عشان تستخدميها وكده. جميلة قوي وعملية. لو وصلت لحد هنا تنسيش تعملي لي لايك وتشتركي في القناة. كتير قوي بيتفرجوا على الفيديوهات بس بينسوا يشتركوا، فبليز يعني اشتركي في القناة عشان يعني القناة تكبر بيكم وكده. جبت البولات دي، هما 6، كل 2 لون. في منهم 4 بمعالق، بس انا حبيت ال6 اكتر. حسيتهم كيوت كده وحسيتهم عمليين وهيمشوا معايا في حاجات كتير. دول بقى لو عاملة رز بلبن، عاملة مهلبية، عاملة جيلي، عاملة كاستر، اي حاجة تقدري تعملي فيهم فروت سلاد للاطفال. تقدري مثلا تقطعي رمان كده زي الصورة، تحطي سكر، ممكن تحطي فيهم مكسرات او اي حاجة تسالي، وتحطي مثلا التسالي جوه وتحطي القشر، او مثلا لو لب وتحطي القشر في الجنب ده ان هو ما تبهدليش بيتك او كده. فبجد حلوين قوي وغوطين، مش ان هما شكلهم كده، لا بياخدوا كميات على فكرة. 2 بينك و2 موف و2 اقوى، تعملي بيهم اي حاجة، فاهمة يعني. ليهم استخدامات كتير، حتى هما في العلبة عاملين لك استخدامات كتير، يعني سخن وسقعان شغال، فاهمة. فحلو قوي. والستة مش تقريبا ب25 جنيه، مش حاجة، بس بجد حلوين قوي. جبت كمان القطاعة دي، هي 3D. عجبني الفاكهة اللي عليها، حسيتها كيوتة كده وحلوة. انا عندي قطاعة للحوم وكده لونها اخضر، فقلت خلاص هجيب دي للحاجات المستوية، عشان يعني الجراثيم وكده، ربنا يعافينا يا رب. ده انا لما شفته صراحة حسيته عملي. انا مرضيتش اجيب الازاز، قلت الاكليريك ده حلو ومش هخاف عليه ان هو يتكسر او يقع مني او كده. هو تقريبا لتر ونص، بس هو حلو وخامته حلوة ولونه كمان حلو، فكل حاجة فيه حلوة. ده بقى اسمه ايه، افتكرت ده ترمس. للرحلات بقى، لو انتي مثلا في الشتاء تعملي بقى تسخني مية فيه وتحطيه، اي حد بقى يقولك اعملي لي اي مشروب اهو جنبك بقى، ده لما كل شويه تقومي وتروحي المطبخ وكده كسل، انتوا عارفين في الشتاء بيبقى عامل ازاي. ده حوالي لترين، هو لتر وتسعة، قرب على اللترين يعني. لونه حلو قوي. انا صراحه كنت مختاره بني، تمام، بس لما جه فتحته لقيته اسود، فلقيت الاسود حلو قوي. يعني يمكن كمان الاسود احلى من البني، ففي حاجات في الاونلاين كده بتطلبيها بتيجي لون مختلف، بس قلت كويس رب صدفة يعني. فانا هفتحه لكم كده واقوله لكم، هو قلبه ازاز كده كأنه مراية. أم يا رب بس ان شاء الله لما نجربه يطلع كويس. المفروض ان حاجة زي كده لا بتتكسر ولا بتتخبط ولا حاجة عشان تفضل بكفاءة عالية. بصي بجد هو صورة ظلماء، بس انا حبيته قوي، حسيته شكله حلو، والزرار كمان اللي فيه كده ده شكله حلو شبه المراية بالظبط.
وتقيل كده، مش سعر يعني مش شكلا رديء ولا حاجة. كان تقريبا ب85. ده كان بقى اخر حاجة معايا في الفيديو. لو وصلت بقى معايا في الفيديو لحد هنا، انا بحبكم قوي يا جماعة والله، وشكرا على 140، ويا رب كده عقبال 140 ألف كمان. لو